شوفي حتى لهنا وبركة، راكي طلعتي ليا في راسي. الا كان هاد الدري اللي غادي تولدي فريزه مرة اخرى راه غادي نطلقك ونتهنى من هاد الصداع كامل. ولكن هذا رزاق من عند الله، والمهم يكون مزيان. قالت لك يكون مزيان. واسمعي يا لاله الحم، انا بغيت شي واحد يورثني ويكون كيشبهني. انا الاناناس القوي وانتي مجرد فاكهة ضعيفة ورخيصه. الحمد لله. الله، شحال غزاله هاد البنوته، بحال الاميرات. ولكن كيفاش غادي نواجه دابا اناناس؟ راه غادي يكون معصب وبزاف ملي غادي يشوف فريزه. شنو هذا؟ شنو هذا؟ مرة اخرى فريزه؟ راه هادشي ديال الله اناناس. هذا اللي باقي ناقصني. من اليوم انتي مطلقه، جمعي حوايجك وخدي بناتك وخرجي من حياتي ومن داري. حرام عليك، شنو داروا لك هاد العيال؟ هذا بيتك يا بنتي، ودايما غادي يبقى بيتك، بلا ما تعصبي راسك. بنتي مالكي كتبكي؟ احنا هنا معاك. شكرا يا اعز ما عندي. ما عمرني كان كيحساب لي اناناس غادي يكون بحال هكا، ولكن الحياة هي اللي غادي تعلموا الحقيقة. اما انا غادي نكمل طريقي مع ولادي ونكبرهم مزيان.